هسه الساعة بال4:30 والعالم كلها نايمة، اكيد كلها نايمة، فانا لازم اشغل السيارة واطبقها بالجراج. وانا ليش احكي بصوت ناصي؟ انا حتى الجام رافعه. لازم اشغل السيارة واطبقها بالجراج، وهاي صوتها كلش عالي. راح اطفي الاكزوز بال active exhaust، راح اطفيه من الشاشة وبلكي ما يطلع صوت. خلي يا الله، هسه شنو ال exhaust mode؟ هسه هذا لازم يطفى، بعد ماكو صوت بالسيارة، يعني يطفى الاكزوز. هسه أنا ليش احكي بصوت ناصي؟ والله خايف من العالم، مستحي. هسه انا طفيته، ماشي، راح اشغلها قدامكم، ابقوا وياي عليكم الله، والله مستحي من العالم. هي باع، هي تندفع، هي اصلا جير عادي، فعادي تندفع، بس منو يدفعها وياي؟ ما ادري. ولازم اطبقها بالجراج، انا ابقى نايم، فلا لازم اطبقها. راح اشغلها قدامكم، حتى راح افتح الباب. okay، سمعوا صوته. والله عيب من العالم. اتاكد انه مطفي الاكزوز. okay، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. على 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 ما شو رجع اشتغل، خرب يومه، خربيتي والله، خربيتي خربيتي، استغفر الله، والله بالقوة. شو صار هاي؟ والله عيب من العالم. على يومك. طفيت الاكزوز قدامكم، بس ما ادري مسيب شو، من شغلت رجع اشتغل. بس لا حقت لبمنطقتنا، خلي يعتذر له منه اللي يتابعنا عليكم، انا اسف والله. واللي يعرف واحد بمنطقتنا هم خلي يخابره وقل له على منحوش يعتذر منه لك. ابويا بالباب، لا يا الله. شوف انا متاكد ابويا راح يحكي علي. شوف ما ادري والله العظيم، طفيت الاكزوز والله ما اعرف اشغله. ما دايسلها والله، مو هي قرادة من احرك لازم. شو اسوي؟ والله بس هي غدرت بي. اليومكم والله خربيك.